بسم الله، الصلاة على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والمسلمين جميعا. إخواني أخواتي المشاهدين، غنجاوب في هذا الفيديو هذا، غنجاوب على المتتبعين على أسئلة ديالهم، والمعذرة كنعتذر من الإخوان ديالي أصدقاء ديالي المتتبعين. واحد الأخ سولني على دواء ارتيلة. دواء ارتيلة، كاين دواء ارتيلة اللي كيترش فيه في الأول، وكاين اللي كيترش في الأول في الثاني. حين ترتيلة كاين الأولى اللي مازال ما مبيضاش، وكاين الثاني. المهم أنا اللي كنستعمل أنا هو أكراميت. أكراميت غنصورو إن شاء الله في الفيديو غدا ونرسلو لكم في فيديو، في الفيديوهات غندوزو في شي فيديو. أكراميت اسم ديالو أكراميت، وراه دواء ما نعاودوش الهضرة، كيخليش شي حاجة تقول ارتيلة دقة ببطلة اللي قالوا ديالنا دقة ببطلة. ولكن خص تكون الرعاية من الأول. راه واخا الدواء يكون كما يكون، إلا ما كنتيش حاضي البحيرة ديالك ولا الفلاحة ديالك حاضيها مزيان، راه أي دواء ما يدير لها حتى حاجة، ما يقديش أي دواء. إلا كانت مجموعة ارتيلة والمن وبوبياض، راه واخا دير الدواء اللي درتي راه ما يدير. خص الوقاية من الأول، وخص الفلاحة تكون شبعانة ومهلية، شبعانة ما ومهلية في l'engrais، وكلشي المسائل ديالها تكون متبعة، يعني تكون غادية مزيان. حتى إلا بان ترتيلة ولا بان شي حاجة ودرتي ليها شي دواء من هاد الأدوية اللي كنقولو تقضي فيها، تقضي الغرض. وهاد أكراميت إلا رشيتي به النوب الأول وشتيها ما ماتتش، خاصك تبدل ليها الدواء، تشوف ليها دواء. خاص راه ارتيلة فيها أنواع، كاينة ارتيلة الحمراء وكاينة ارتيلة البيضاء، هادي من جهة. ونطلبوا من الله التوفيق. واحد الأخ سولني على ثمن الكرا ديال البلاد عندنا هنا فين. ثمن الكرا في البلاد على حسب واش البلاد مجهزة، واش البلاد ما مجهزاش، واش البلاد فيها البير أو ما فيهاش البير، على حسب. إلا كانت البلاد مجهزة كاينة من 4000 درهم حتى 5000 درهم حتى 6000 درهم للقطار، وعلى حسب المدة حتى هي المدة واش طويلة أو كثيرة. المهم حنا بينا الميز. وإلا ما كانتش مجهزة كيكريو الناس من 3 سنين حتى 4 حتى 5. ثمن الكرا ديالها بلاد ما فيهاش تنقولوا عريانة، ما فيهاش لا côte à côte لا حتى حاجة، كاينة من 40000 حتى 50000 للقطار. هادي من جهة. وواحد الأخ سولني على منيورة. منيورة بعد غدا إن شاء الله غنصورها لكم كيفاش دايرة. كاينة في البلاد الأخرى بعيدة مني واحد شوي، كنمشي لها مرة مرة. كاينة عندي، غنصورها لكم عندي وعند الأصدقاء ديالي كيفاش دايرة منيورة. واحد الأخ سولني على الزريعة ديال السلاوي. راه قلت في الفيديو الزريعة ديال السلاوي راني واخداها من ال droguerie، من أنا كناخد الدواء كيبيعوا الزريعة détail. جبت كيلو ديال الزريعة ب80 درهم، ماشي الزريعة ديال برا. كاينة واحد الزريعة ديال برا ما كنستعملهاش، ما كتخدمش عندنا هنا. هذيك حنا في قلعة السراغنة ما كتخدمش هذيك الزريعة ديال برا. علاش؟ حيت الزريعة ديال برا كتكون قصيرة، ما كيبغيوهاش الناس هنا في الأسواق عندنا، لا في القلعة لا في بني ملال لا في خريبكة، ما كيبغيوش هذاك النوع ديال السلاوي، كيبغيو السلاوي طويل. هذاك كيخدم في الوقيته اللي كيكون فقود سلاوي، كيديروه الناس في جهة أكادير في الوقيته ديال البرودة، كيكون قليل ومفقود بالنسبة للسلاوي. واحد الأخ سولني على ثمن الكبريت. ثمن الكبريت الخنشة ديال 25 كيلو دايرة 4800، رخيص رخيص هو، ولكن وعرف خدمته وعرف الخدمة ديالو وعرف الطريقة ديال الخدمة ديالو. إلا ما كانش ليه الموتور ديالو باش كيطرش تيكون واعر. الموتور ديالو داير ما بين 4000 درهم حتى 5000 درهم، وخا تشريه إلا ما كاينش اللي يخدم به، اللي يعرف يخدم به ما يخدموش. شحال من فلاح شراه وما عرفوش الخدامة يخدموه، خسروه، تيبقاها محطوط ما تيستافدوش. داكشي علاش تنديرو حنا ديك الطريقة ديال الخنشة ساهلة، يعني إلا كان تقني ولا كان شي واحد فاهم أو تيوري الخدامة كيفاش يديرو كيدوزوه. أو لا هاد الطريقة الأخرى اللي درت أنايا، درتها بالسطل، خص ثاني يكون السيد spécial باش يعرف. يرشو باليد. وهو علاش رخيص واعر، هو راه كيقضي الغرض، هو الدقة بطلة البوبيض، ولكن واعر، واعر في الخدمة العينين، واعر الريحة ديالو. الا درتيه في البلاد تيولي حوايجك ومعنك وكل شيء، طوموبيل ركبتي فيها كتولي فيها الريحة ديال الكبريت، اي حوايج لبستيهم يبقى فيهم، واخا دير اللي درتي تيبقى فيهم. يعني خاصك ملي تبغي ترشو كاع الحوايج اللي لبستي تحيدهم. ونطلبوا من الله التيسير، اللهم وفق. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.